سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. جعل الله لنا أذنان فم أنف وعينان لنتدبر خلق الرحمن. سبحان خالق الإنسان خلق الإنسان من طين وعد المؤمن جنة العين. رحمن ربي ورحيم سبحان رب العرش العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. خلق الأرض والسماء خلق السحاب وخلق الماء خلق الشمس في الفضاء. سبحان خالق الحياة خلق البر والبحار خلق الشجر وخلق النار خلق الجبال والأنهار. سبحان الخالق الجبار. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولا إله سواه. سبحان